ما فهمت حاجه. دخلت قريت les messages تاعكم. هذا راهو مهبلكم، انا تاني هبلني وما نقدرش نحكي لكم شحال il est pratique. يا يما العزيزه، هذا لقيت les messages تاعكم لهنا. طيب، راني درت لكم capture d'écran واني حطيت لكم في la story اللي من قبل quelques captures d'écran، quelques messages، les messages لهنا. ايمان، منين شريتي هذا Crocs، هاد الكابا Crocs؟ دوك نحكي لكم حكايته، ما تتقلقوش ما تتقلقوش، دوك نحكي لكم حكايته. صح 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 شباب وصح pratique. شوف، هايل هايل. راني فرغتو دوكاتيك، خبيت دوزاني تاع الحمام وغسلتهم. هاوليك ال sac العجيب اللي هبلتوني عليه. ايمان، مين؟ صح يهبل وشباب. دوك نحكي لكم حكايته. هذا هي في الصح.